Bonjour tout le monde et bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je viens partager avec vous une recette de grand-mère, facile et rapide à faire. Comment fabriquer son eau de rose maison pour le visage. Si cette recette vous intéresse, restez avec moi. Salam alaikum, مرحبا بكم في القناة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نتقاسم معكم واحد وصفة من التراث العريق، يعني من وصفات ديال الأجداد ديالنا. هي كيفاش نصايبوا الماء ديال الورد في الدار. وصفة طبيعية للوجه. إلا كانت هاد الوصفة كتهمكم بقاو معايا. Il nous faudra des roses bien sûr. Moi c'est direction mon jardin, alors j'ai des roses, j'essaie d'en profiter. Essayez d'avoir des roses bio, sans pesticides. Pour la quantité, il nous faudra à peu près 2 poignées, ou la quantité reste selon vous. بالنسبه للمقادير غادي خصنا بطبيعه الحال الورد. انايا كما كتشوفوا كنقطفوه من الجرده ديالي عندي، راه كنستغلو. حاولوا تاخذوا ورد طبيعي، يعني خالي من المبيدات، ما يكونش ماشي هذاك اللي كان كيتباع لان كيكون عامر بالمبيدات. بيسكو حنا كنديروا وصفه طبيعيه او خلطه طبيعيه، ضروري نحترموا هاد المساله هذه. اي حاجه كنديرها لوجهنا ولا لذاتنا ولا كتناولوها نحاولوا انها تكون 100% طبيعيه الا قدرنا، حتى بعض المرات ما كنعرفوش منين جايه. بالنسبه للمقادير غادي ناخذ تقريبا واحد 2 حفنات، والمقادير كتبقى على حسابكم نتوما. Une fois dans la cuisine, je commence à trier les roses, c'est-à-dire je garde que les jolis pétales. J'ouvre la parenthèse parce que je tiens à vous parler de cette eau de rose. D'ailleurs, tout le monde le sait, elle a de nombreuses vertus pour la peau. Premier avantage, c'est que tout le monde peut l'utiliser, tout type de peau, il n'y a pas de problème. Deuxième avantage, c'est adoucissante, hydratante, elle hydrate la peau. Elle est réputée pour magnifier le teint, raffermissant les pores de la peau et aide à lutter contre l'apparition des rides. Ça c'est très important. ملي كنجيب داك الورد ديالي للكوزينه كنبدا نعزل فيه، يعني كناخذ غير دوك الاوراق ولا كنخلي غير دوك الاوراق المزيانه، اي حاجه مضره كنحيدها. غادي نحل القوس بغيت نهضر لكم شويه على الماء الورد. ماء الورد كل شيء الناس كتعرف المنافع ديالو، ولكن ما فيها باس نذكروا بها. هو الماء الورد هو كيصلح لجميع انواع البشره، يعني بشره جافه، حساسه، عاديه، كل شيء كنا نقدروا نستعملوه، ما كاينش مشكل. ماء الورد هو مغذي ومرطب البشره، هو كيوحد لينا اللون ديال البشره، يعني كيحيد لينا داك البقع ولا داك الاحمرار اللي كيكون في الوجه مع الاستعمال اليومي. كيحيد لينا داك الشيء، كيوحد لينا اللون ديال البشره. واخر حاجه هو كيساعد على تعطيل الشيخوخه، او لا كيحيد دوك لي التجاعيد، ماشي غيحيدهم ولكن كيساعد على تعطيل التجاعيد اللي كتكون في الوجه. خصنا نعرفوا اننا كنستعملوا مواد طبيعيه، يعني كتاخذ الوقت، خصنا الاستعمال اليومي باش تكون لنا نتيجه.
Là, j'ai porté à ébullition un demi-litre d'eau, de préférence de l'eau minérale. هنا غليت واحد نص لتر ديال الماء، من الافضل يكون ماء معدني. Je vais tremper mes pétales de rose dedans et je vais les laisser infuser pour toute la nuit. من بعد كندير الاوراق ولا البوتل ديال الورد ديالي في داك الماء، كنغطسهم في داك الماء وكنخليهم الليله كامله حتى كيطلقوا داك المنافع ديالهم. Après le repos, comme vous le voyez sur la vidéo, nos pétales elles ont bien perdu leur couleur, c'est-à-dire que notre eau de rose est prête. Je vais la filtrer pour la transvaser dans des flacons. كما كتلاحظوا في الفيديو من بعد الاستراحه ومن بعد ما خليت داك الورد ارتاح في الماء، الاوراق ديال الورد ولا البوتل ديال الورد فقدات داك اللون ديالها، يعني الماء ديال الورد ديالنا صافي وجد. كنصفيه ومن بعد غادي نديرو في واحد القريعات او البخاخ كما كنقولوا، او نتوما ديروا اي حاجه عندكم. كما غادي تلاحظوا انا كنحتفظ ملي كيتسالي ليا شي حاجه كنكون شريتها ولا شي حاجه كنحتفظ بهم، لان كنعرف كندير ملي كنبغي نصايب شي حاجه خاصه هكا في الدار كنجبدهم، غير خص الانسان يكون يعقمهم وصافي.
Au début de cette vidéo, je vous ai parlé un petit peu des bienfaits de l'eau de rose. On a vu comment la faire. Et là, je vais vous parler de l'utilisation et la conservation. Vous pouvez l'utiliser au réveil le matin sur votre visage pour donner un coup de tonique à votre peau, ou le soir avant de vous coucher. On peut aussi l'utiliser comme démaquillant. Pour la conservation, on peut la conserver jusqu'à 6 mois au frigo sans problème. Là, moi, je vais garder un flacon que je vais utiliser au frigo et les 2 autres, je vais les congeler. Et je les sors au fur et à mesure. Et pour la quantité, quand vous le voyez, un demi-litre, ça m'a donné 3 flacons. بالنسبة في هذه الفيديو شفنا المنافع ديال ماء الورد، شفنا كيفاش نصايبوه. دابا غنهضر لكم كيفاش نستعملوه وكيفاش نحتفظوا به. كيفاش نستعملوه، نقدروا نديروه في الصباح ملي نفيقوا، يعني نغسلوا وجهنا ومن بعد نرشوا وجهنا بماء الورد كينشط لينا الوجه ديالنا. ونقدروا نستعملوه في الليل ملي نجيو نغسلوا وجهنا، نديروه قبل ما نمشيو نعسوا، نرشوا داك الماء ماء الورد على وجهنا. ولا نقدروا نديروه نحيدوا به المكياج، ولكن ما كيحيدش داك المكياج الثقيل. لاك دايره شي مكياج زعما ديال الليل ثقيل، راه ما كيحيدوش، هو كيحيد غير داك المكياج الخفيف. اما بالنسبه للاحتفاظ به، كنحتفظوا به حتى ل6 شهور في الثلاجه بلا ما كيخسر، ما كطرى ليه حتى شي حاجه. انا كما كتلاحظوا في الكميه اللي نسيطروا، شوف شحال عطاني، راه كيخرج زعما. انا غادي نخلي قرعه وحده اللي غادي نستعملها، هي اللي غادي نديرها في الثلاجه، وهذوك 2 قرع الاخرين كنديرهم في الكونجيلاتور، كنخلي كيبقاو حتى ل6 شهور ما كطرى ليهم حتى شي حاجه. Et voilà, notre recette d'aujourd'hui est terminée. J'espère qu'elle vous a plu et que vous allez surtout l'essayer. Je sais que c'est plus la saison des roses, mais bon, moi j'avais enregistré déjà cette recette ou cette vidéo et je voulais la partager avec vous. Et si vous avez des questions, n'hésitez pas. Et je vous dis à la prochaine. هكا كتكون الوصفه ديال اليوم انتهت. نتمنى انها تكون نالت اعجابكم وغادي تجربوها. عارفه بان الورد دابا مبقاش، زعما لا سيزون ديال الورد ما بقاتش. هذا الفيديو كنت سجلته في دابا شي شهر ونص هادي، وقلت ضروري خصني نتقاسموا معكم. اذا عندكم شي سؤال كتبوه ليا، غادي نجاوبكم عليه، وغادي نقول لكم الى الفرصه المقبله ولا الى الفيديو المقبل بحول الله.